بالنسبة لاعرق الاندية الاسيوية نادي العين. تمشي على طول الكره الثانية، تحضير التصويب خطيرة، صلاح، يا صلاح يا صلاح يسجل، لكن لا يحتفل صلاح. صلاح يسجل في النادي الاهلي الهدف الثاني لروما. محمد صلاح، محمد صلاح ممتاز ممتاز ممتاز. اول هدف صلاح، وادي سباليتي بيحبه جدا، بيحب محمد صلاح جدا، ومين ما يحب صلاح؟ انتظام والتزام، هو ده النموذج يا جماعة. شباب المصري ياخد محمد صلاح ده نموذج، من بسيون لروما، من نجريج لروما، من روما للامارات، من الامارات في ملعب استاد هزاع، وهدف جميل لمحمد صلاح عكس تحرك شريف اكرامي. هل يسال عنها؟ هل الكره صعبة؟ هل لفه الوسط والدوران بتاعت صلاح صعبت الماموريه؟ اجمل في صلاح ال reaction، رده الفعل، سرعة التوافق العضلي العصبي اللي موجود عند محمد صلاح، اللي موجود عند محمد صلاح. على فكرة ولاده مصر ما تعرفش تحديد النسل في العباقرة، في المحبين، في العاشقين، في الاداريين، في القياديين، في الاهلاويين، في البساطة، البساطة اهلاويه، البساطة اهلاويه، اهلاويه. جول مؤمن زكريا عبقري الاهلاوية. يا ولد يا ولد يا ولد يا ولد، اهلي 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 للصبح. الله على عظمه النادي الاهلي، على روعه الاهلي. الثاني في روما، الثاني في روما عن طريق مؤمن زكريا، واحد من المؤمنين بامكانيات الاهلي، واحد من الاسماء الكبيرة. والملعب ده برضه وش السعد على مؤمن زكريا في لقاء السوبر مع الشقيق الزمالك، يسجل جميل الاهلي. بص شوف الاهلي، بص شوف السيمفونية، السيمفونية، السيمفونية. يا حبيبي عليك يا ولد، يا حبيبي عليك يا مؤمن يا زكريا، يا روعه روعه. لما بص الباصه من مين؟ من صالح جمعه، خد في المرمى، خد يا لبون، خد في المرمى، خد يا لبون. هات لي الاهلاوي بنضاره، هات لي الاهلاوي الصغير. نادي روما انطلاق على طول تاني في نص الملعب بالنسبة لصالح الاهلي خطير. ينطلق النادي الاهلي من اليسار، مؤمن، مؤمن يا مؤمن، مؤمن زكريا خطيرة. ملعب ده وشه حلو على الاهلي، وشه حلو على الاهلي، وشه حلو على الاهلي. الثالث للنادي الاهلي. الله، وليد سليمان، يا ولد يا ولد يا ولد يا ولد، متعه الاهلي، متعه الاهلي، متعه الاهلي. الله الله الله، الاهلي وجماله. لسه بقول لحضراتكم استاد هزاع بن زايد ملعب تاريخي باسم تاريخي بنتيجة تاريخية. لسه بنتكلم على وش الملعب، فاز بالسوبر، انطلق بالسوبر، ثم الكره الجميلة والاثارة الجميلة في هذا اللقاء. يتالق النادي الاهلي، يبدع وليد سليمان، يتاثر تاثر جميل هجومي ممتاز بالنسبة لاحداث هذا اللقاء. وليد سليمان روعه روعه روعه. الاهلي متعه، الاهلي متعه. في ناس وشها حلو على ناس، ملعب ده وشه حلو جدا على النادي الاهلي. ملعب هيكون تاريخي بعد تاريخ القاهرة ب 70,000 متفرج، ب 25,000 متفرج، وبالقدم اليمنى الذهبية لوليد سليمان يتالق ويفرح المصريين. في قاهرة المعز موجودين، في كل محافظات مصر موجودين، وفي 5 مليون بيشتغلوا. ما بال حضراتكم لو خدناها كصناعة زي البرازيل هيكون فيها كام مليون مصري بيشتغلوا. الموضوع كبير والحدوته كبيرة. انطلاقة خطيرة، اسطل يا ستار، الهدف التعادل، الهدف التعادل لروما. استلام ايه، روعه ايه، متعه ايه، عبقرية الزمان وعبقريه المكان. فانكار، فانكار يسجل هدف التعادل لفريق نادي روما، لروما. شوف الكرات الطويلة اتضرب الاهلي بالكلام ده.